لا، في وهران الماتش، في وهران عندنا ماتش قبل منه، من بعد نمشيو ان شاء الله normalement le 28 نمشيو لوهران، 29، 30، le premier نلعبوا ان شاء الله وربي كريم باش نتاهلوا و tout va bien، tout va bien ان شاء الله. متخوفين bien sûr، حنا ماشي متخوفين، حنا ماخذين الاحتياطات ديالنا ونعرفوا باللي راهو التعب راهو ماشي هضره برك. تسمى الناس راهي قال واش راهم يتعبوا، راهو التعب تعب تاع الصح. تاع نشوفوا اللاعبين، انا ندخل ال vestiaire نلقاهم هكذا عاملين، راهو c'est pas facile راهو. لكن ماناش نبروا في نديروا مبررات، درنا un bon match واللي يليق بسمعتنا مع فريق قوي و réellement قوي. دوكا كاينه مباراة واحدة اخرى اللي فيها تاهل، c'est un match de تسمى de ال résultat تاعو direct يأهلك les poules ولا تخرج من les poules. ان شاء الله نكونوا في الموعد، نسخروا كل الامور باش نكونوا في الموعد باش نربحوا الماتش تاعنا.